عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله هنكمل مع بعض اصوات الحروف sounds of letters. معاكم حرف حرف، وان شاء الله تستفيدوا من الفيديو. ما تنسوش سبسكرايب وتابعوني عشان يوصلكم كل الفيديوهات اللي بنزلها. اول حرف عندنا حرف ال A. اسمه ايه؟ طبعا عارفين ان كل حرف له اسم وله sound يعني صوت. تمام. اول حرف عندنا حرف ال A بتنطق apple apple and arm apple. حرف البي، حرف البي بيتنطق ب ball يعني كورة. ball. هنا حرف سي، حرف السي بيتنطق ك cat. عندنا حرف الدي، حرف الدي بيتنطق د duck dull duck dog duck. حرف الاي اسمه اي بيتنطق elephant. بعد كده عندنا حرف الاف اسمه اف بيتنطق زي fish fan fat foot. تمام. ف حرف الج، حرف الجي. تمام. حرف الجي بيتنطق ج is for goat get got girl. تمام. عندنا حرف ال H، حرف ال H بيتنطق horse hat horse عندنا حرف ال I بيتنطق ice cream. تمام. زي ice cream. حرف ال A اللي طبعا short و long، هنا هيبقى long. تمام. اللي هو بتنطق ال I عادي ice cream. كده حرف J، حرف J اسمه J. تمام. بيتنطق jam jet jacket في دي كده، تحس ان في دي معاها jacket. بعد كده عندنا حرف الكي، حرف الكي بيتنطق kite. عندنا حرف ال حرف ال بيتنطق حس ان لساننا متعلق فيها lion. حرف الام بيتنطق monkey monkey. حرف الان، حرف الان بيتنطق nest او net. عندنا حرف الاو بيتنطق owl اللي هي البومة. تمام. owl. بعد كده عندنا حرف الب، حرف البي بيتنطق P is for pen. P is for pen. في هوا طالع. pen. بعد كده عندنا حرف كيو، حرف كيو بيتنطق كوا او كوي او ك. تمام. يبقى كوي كا. يبقى زي مثلا queen queen. بعد كده عندنا حرف الار، حرف الار بيتنطق حس ان لساننا متعلق فيه
زي rabbit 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 rabbit. عندنا حرف الاس. حرف الاس بيتنطق snake snake snake. بعد كده عندنا حرف التي. حرف التي بيتنطق ت ت ت زي tiger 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 tiger. شايفين حرف الار اللي بتبقى في اخر تايجر؟ ما بنقولهاش تايجر، لا تايجر تايجر. بعلق الار لما بتبقى في الاخر، تمام؟ بعلقها اللي هو بنطقها بس خفيفه جدا، وفي اول الكلمه بتبقى نطقها خفيف متعلق، تمام؟ رابت زي رابت. هنا تايجر تايجر تايجر، تمام؟ كده عندنا حرف اليو. حرف اليو بيتنطق ده فاول طبعا، بيتنطق زي umbrella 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 اللي هي شمسية. بعد كده عندنا حرف الفي. حرف الفي بيتنطق زي van van vet vot vat كده عندنا حرف الدبليو. حرف الدبليو بيتنطق window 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 window. عندنا حرف الاكس. حرف الاكس حرف شقي ملوش صوت، تمام؟ فبيجيب من حرفين الصوت بتاعهم، حرف الكي وحرف الاس بيجيب بيجيب حرف الك تمام؟ زي كلمة x-ray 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 اللي هي الأشعة. عندنا حرف الواي. حرف الواي بيتنطق ي زي yellow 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 yellow. آخر حرف معانا حرف الزد. حرف الزد بيتنطق زي النحلة كده، زي زن النحلة، زي زو زد زو أو زي زو تمام؟